درسنا لليوم أيها الأصدقاء هو الدرس الثالث من عرض نوافذ الموجودة ضمن برنامج الإكسل. الآن سوف نستعرض مع بعض النوافذ التي هي موجودة. نلاحظ هذه نافذة التحكم في الألوان. طبعا المبرمج يستطيع أن يستدرج هذه النافذة ضمن برنامجه. وهنا نافذة البحث، وهنا نافذة الذهاب إلى، وهنا نافذة تسمية أسماء الجداول، وهنا تسمية الخلايا للجداول، وهنا إدراج السطور والأعمدة، وهنا التحكم بالخلية إذا كانت ملتفة أو تأخذ حجم مناسب من الخط، وهنا نافذة الحذف. أما كيف تم هذا الترتيب؟ إن هذه الأرقام مقابلة لجدول تم تصميمه وألصق كل رقم مع الاسم البرمجي الخاص للنافذة، وهذه الأسماء هي التي نضعها ضمن هذا الظل البرمجي، وبذلك يعرض لنا النافذة الخاصة بهذا الرقم، وبانتهاء البرمجة نحصل على ظهور النافذة التي هي خاصة بهذا الرقم. أما السطر البرمجي الذي تم تنفيذه إنه عبارة أننا تم الوقوف في G23 وتحديد الخلية، وانتقلنا 8 خطوات إلى أن تم عرض هذا الابليكيشن ديالوج. I هو الرقم الذي تم وضعه، فإذا أي رقم من هذه الأرقام عندما يوضع هنا أو أي نص تم كتابته هنا بدل الرقم نقطة شو تظهر لنا النافذة التي تم الحديث عنها. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد عن هذه النوافذ، لأن التحكم فيها جدا شيء ممتاز وقوة برمجية لكل مبرمج.